أيتها الأميرة، إلى متى ستظلين غافلة عن شؤون زوجك هكذا؟ وما تلك الشؤون التي أغفل عنها يا جلالة الملكة؟ إنك الإله الواحد الذي لا مثيل له. أيت بوسعي أن أجعل الجميع يعرفك كما عرفك. أيها الفرعون، يا ملكي ويا سيدي، أكسو أمامك 7 مرات وأمام الغبار الذي تنصره إلى ملوك ميتاني ويقضعهم كما أقضعه ضدها العظيم فاطمس. إني أكره الحروب يا أمي، فإن رسالتي ليست الحروب والقتال، بل قل إني ضعيف منهزم، ليتني لم أنجبك. ليفرتيتي، دون حتى أن تعلمي أنك أمه. إذن يجب أن تموت قبل أن يحدث هذا.